السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة معلم إزفيت. فيديو اليوم سنخصصه لتصحيح الفرض الثاني للسنة الثانية إعدادي دولي. إذن فيما يخص المكون الأول la restitution du connaissance استرداد المعارف، عندنا التمرين الأول répond par vrai ou faux en cochant la bonne case. أجب بصحيح أو خطأ عن طريق وضع علامة في الخانة المناسبة vrai ولا faux. Les volcans ont généralement une forme conique. البراكين لها شكل مخروطي بصفة عامة، عامة لها شكل مخروطي. هل هذا صحيح أو خطأ؟ بطبيعة الحال جواب صحيح. البراكين كتكون sous forme de cône. Les zones de subduction sont caractérisées par des volcans explosifs. مناطق التمر تتميز ببراكين انفجارية. Les zones de subduction فيها les volcans explosifs. Vrai ولا faux؟ بطبيعة الحال vrai. ولي dorsales océaniques التيرة المحيطية كيكونوا فيها des volcans effusifs. براكين انسكابية. La chambre magmatique d'un volcan se trouve en profondeur. الغرفة الصهارية توجد في عمق الأرض. بطبيعة الحال جواب صحيح. كنسميوها لا شومبر ماغماتيك ولا كنسميوها ريزرفوار ماغماتيك، الخزان الصهاري. l'échelle de Imeska est composée de 9 degrés. dans la réponse elle est fausse، لأنه l'échelle de Imeska ولا كنسميو كان سابقا كيتسمى l'échelle de Mercalli كيتكون من 12 دوغري، 12 درجة ماشي 9. دا الجواب خطأ. l'échelle اللي كيتكون من 9 دوغري هو l'échelle de Richter. La question 2. Relié par une flèche chaque terme de la colonne A à l'expression qui lui convienne dans la colonne B. Donc, chaque terme من هادو اللي في la colonne A غنربطوها بما يناسب في la colonne B. Épicentre أو المركز السطحي شنو هو؟ Donc l'épicentre هو la zone située à la surface du globe où le séisme ou هنا avec accent لأنها كتعني le lieu. Donc où le séisme est le plus fortement ressenti. dans l'épicentre أو المركز السطحي هو المنطقة التي توجد في سطح الأرض. donc il se situe à la surface du globe وفيها كيكون le séisme le plus fortement ressenti، كتكون فيها أكبر شدة ديال الزلزال وكيكون فيها بطبيعة الحال أكبر ديال الخسائر. foyer اللي هو البؤرة، donc c'est le lieu de la rupture des roches à l'origine d'un séisme. هو المكان الفوايي هو المكان اللي كتكون فيه كسر في الصخور وهو اللي كيكون مصدر الزلزال. دونك لو فوايي. لا لاف اللافا، دار لا لاف هي لو ماغما موان لي غاز، كنقولوا ماغما ديبورفو دي غاز، اذا الماغما ناقص الغازات او الصهارة بدون غازات. اشنا هي الماغما؟ الماغما est un mélange de roches en fusion, des gaz et de vapeur d'eau. إذا الماغما أو الصهارة هي خليط من الصخور المنصهرة دي روش فيوزيون، دي غاز الغازات، وكذلك بخار الماء. غتكون الإجابة على هذا الشكل. ثم السؤال الموالي compléter هذا لو شيما. دونك لو شيما سي دوسو représente un modèle simplifié du globe terrestre. إذا هذه الصورة أو هذا لو شيما كيمثل لنا واحد لو موديل، واحد النموذج مبسط ديال الكرة الأرضية. لي جون دي سو شيما غنعطيو الاسماء ديال العناصر. غنبداو من نيميرو 4 دو لا سيرفاس فيغ لا بروفوندور. اذا هنا لا سيرفاس ديال لا تير وما حدنا غاديين وهنا كنمشيو لا بروفوندور. دونك نيميرو 4 هو لا كروت تيرستر، هو القشره الارضيه اللي فيها لا كروت كونتينونتال القشره القاريه وفيها لا كروت اوسيانيك اللي هي القشره المحيطيه. نيميرو 3 دونك هو لو مونتو الرداء كيتقسم لثلاثة حتى هو لو مونتو سوبيريور لا ستينوسفير ولو مونتو انفيريور. ثم عندنا نيميرو 2 اللي هو هذا، دونك هو لو نوايو اكسترن. ثم عندنا الداخل لو نوايو انترن ولا كنسميوها لا غرين البذرة ولا كنسميوه النواة الداخلية.
Citez le nom et la profondeur de la discontinuité qui limite les couches 1 et 2. Donc هنا طلبوا منا نعطيو الاسم ولا profondeur ديال الانقطاع la discontinuité qui se trouve entre la couche 1 et la couche 3. Donc ما بين هاد les deux couches عندنا هاد la discontinuité. هاد la discontinuité هي اللي كنسميوها la discontinuité de Lehmann. انقطاع ليمان الذي يوجد ما بين لو نوايو اكسترن و لو نوايو انترن. وعندنا ما بين جوج وثلاثة هاد لا ديسكونتينيتي كنسميوها ديسكونتينيتي دو غوتنبرغ هي اللي ما بين لو نوايو اكسترن و لو مونطو. وعندنا لا كونتينيتي اللي ما بين لو مونطو و لا كروت كنسميوها لا ديسكونتينيتي دو موهو. دونك الاولانية لا ديسكونتينيتي دو موهو كاينة في 30 كيلومتر. لا ديسكونتينيتي دو غوتنبرغ كاينة في 2900 كيلومتر 2900 كيلومتر. ولا ديسكونتينيتي دو ليمان كاينة في 5100 كيلومتر دونك 5100 كيلومتر. ثم غنمشيو الآن للاستدلال العلمي. دونك التمرين الأول لو دوكيمون سي دوسو représente un bloc diagramme expliquant l'origine d'un séisme. إذا هاد لو بلوك دياغرام كيمثل لينا نموذج تفسيري لمصدر الزلزال. السؤال الأول compare les dégâts causés par le séisme entre la zone A et B. نقارن الخسائر التي سببها الزلزال في المنطقة A اللي هي هذه والمنطقة B اللي هي هذه. دونك لاحظنا كنلاحظوا هذه المنطقة B ما فيهاش الخسائر بزاف وهذه المنطقة A فيها لي ديغا بزاف. دونك بان المنازل رايبين وفيها الخسائر بزاف. دونك الا بندير اون كومباريزون غنقولوا بأنه les dégâts causés par le séisme dans la zone A sont plus graves que les dégâts dans la zone B. Donc الخسائر هنا أكثر من الخسائر في المنطقة B. ولا نديرو العكس les dégâts dans la zone B sont moins que les dégâts dans la zone A. الخسائر في المنطقة B أقل من les dégâts في la zone A. La question 2 explique la différence des dégâts entre la zone A et B. يعني شنو هو التفسير ديال هذا الاختلاف ديال الخسائر؟ لماذا في لا زون A الخسائر عندنا أكثر من لا زون B؟ بطبيعة الحال لأنه هذه المنطقة A قريبة لو فوايي دونك إلي بلو بروش au foyer que la zone B. Donc غنديرو في la réponse la zone A a connu plus de dégâts que la zone B car elle est la plus proche du foyer. يعني هذه المنطقة A عرفت الخسائر أكثر من المنطقة B لأنها أقرب من المنطقة B للبؤرة. سؤال 3 كي لوريجين دان سيزم. إذا ما هو مصدر الزلزال؟ كنعرفوا بأنه مصدر الزلزال هو كسر في الصخور الموجودة في باطن الأرض نتيجة القوى التكتونية. غنديرو l'origine d'un séisme est une rupture كسر une faille فالق des roches en profondeur sous l'action des forces tectoniques. ثم غنمشيو للتمرين الموالي. Donc l'exercice 2, les documents ci-dessous représentent deux types de volcans actifs. عندنا هاد لي دو volcans, volcan B et volcan A. هما عبارة عن بركانين نشيطين. شنو غنديرو؟ Donc on va faire une petite comparaison. Compare les deux volcans en remplissant le tableau suivant. غنقارنو هاد لي دو volcans من خلال ملء هاد لو تابلو. دونك عندنا viscosité de la lave لزوجة اللافا. دونك هنا في لو فولكان بي كتبان لنا بانها اللافا ما كتدفقش بشكل كبير دونك لانه اللافا لزجة الي فيسكو الوغ كو هنا اللافا تتدفق بشكل اسهل يعني الجريان ديال اللافا كيكون سريع كتجري بشكل اسرع لانها اقل لزوجة كنقولوا الي فلويد مائعة يعني كتجري بسهولة تتدفق بسهولة فلويد. كونتيتي دو غاز بكل بساطة أنا كيبان لنا لا كونتيتي دو غاز في لو فولكون بي قليلة وهنا لا كونتيتي دو غاز كتير. دونك لو فولكون أ غنديرو غروند كونتيتي وفي لو فولكون بي تري بيان بوتيت كونتيتي و بيان فيبل كونتيتي. بالنسبة للإكسبلوزيفيتي الانفجارية دونك هنا كيبان لنا انفجارية قوية دونك فيولونت إكسبلوزيفيتي violente وهنا عندنا explosivité moins violente ou
bien tranquille. بالنسبة لو type de volcan, donc هنا عندنا volcan explosif وهنا عندنا volcan effusif. بركان انفجاري بركان انسكابي. Détermine la zone qui se caractérise par les volcans de type A. إذا شنو هو المناطق اللي كتعرف لنا les volcans de type A, les volcans explosifs. راه قلنا في استرداد المعارف هما مناطق ديال التمر لي زون دو سبدكسيون، والمناطق اللي كتميز بلي فولكان بي هما لا دورسال ميديو اوسيانيك ولا التروه المحيطيه. دونك الى هنا نكون انتهينا من تصحيح الفرض، والى فيديو قادم ان شاء الله تعالى. حظ موفق للجميع.